برنامجكم الاسبوعي كاتبي. واليوم هذه الحلقه غادي يكونوا معنا واحد جوج ناس مهمين بزاف في السينما المغربيه. غتكون معنا مريم توزاني ونبيل عيوش. اي صافي بليزير. شكرا للمشاهدين ديالنا، كل السبت كتكونوا اوفياء لينا على شاشه تي في في الكود بي تونايت، وكل حلقه كنبداو بهاد الصور اللي كتبعثوا لنا على الانستغرام اللي كتقراوه تحت في الشاشه. الصوره الاولى كتجينا من عند صوفيا مرباط، قالت كائنات غير حيه ولكنها تتكاثر كل ثواني. صوره واحده اخرى من عند نجاة من طنجه، فاش كتقول شي واحد بسلامه وفي الاخر كتلقاو راسكم بجوج غاديين في نفس الاتجاه. عندنا واحد الصوره واحده اخرى من عند غيتا بالدار البيضاء اللي كتقول لك فاش كتبقى العام كامل وانت الساندويشات ولي تاكوس والشاورما، وفي الصيف كدير بحال هكا حدا البحر. هادو هادي واحد الصوره واحده اخرى من عند امل من فاس اللي قالت لك واحد جوج فوطات كيهضروا بيناتهم، وحده كتقول للاخرى نطيح دابا، اخرى كتقول لها لا تتفزك الدنيا شويه عاش نطيح انا. صوره واحده اخرى من عند نوفل من ستات، قال لك فاش كيضربك باك وكيجي خوك كيشوفك واش تقصحتي ولا صافا. لا ترجع دابا شويه. واخر صوره، هذا لي كوافور كاملين ديال المغرب كيديروا هذه القضيه، والنبيل المقنيطره تيقول لنا تاكي شي واحد ولا شي كوافور اللي كيدير لك بحال هذه القضيه، تيوريك شي تصويره واحده اخرى ولكن انت ماشي هو هذا. غنرحبوا كاملين مريم توزاني ونبيل عيوش. ميرسي شكرا. الوغ مريم توزاني اي نبيل عيوش، مرحبا بكم. يعني ما فهمتش بانكم غادي تعاودوا لو مارياج ديالكم من دابا 3 سنين ونص. كاين هادشي حيت ملي تزوجتوا وفوزيت دي بجوج، حنا كل 7 سنين غنعاودوا لو مارياج ديالنا. علاش 7 سنين هو الرقم فافوري ديال مريم اولا؟ علاش؟ ما عرفت ملي انا صغيره ديما كاين واحد سبعه تبعاني كتبان بشي طريقه ولا اخرى. سبعه زعما سبعه شنو شي سبعه؟ لا الرقم 7 ديما كاين، اما 7 ولا 17. دونك 17 عام بزاف باش نعاودوا المارياج ديالنا، دونك 7 قلنا سي هو لو جوست ميليو مزيانه. اي او ميم طون انا ما عرفتش امتى تزوجوا لان ما فراسيش اولا. ثانيا ما عرفتوش عليا. ثالثا ما كنتش كنعرفكم، دوك ما عرفتوش عليا، دونك صافي بليزير من دابا 3 سنين ونص باش نوجد التكشيطه ديالي باش نجي. مرحبا بك. هذيك مرحبا بك انت والوركاز ديالك. مرحبا. لا هو خص تعرف واحد القضيه، هنا في الشهاده انا اللي ديالهم ماشي هما اللي ديالهم. الوركاز انا اللي ديالهم ماشي هما ديالهم. مرحبا بكم ان توكا، برافو اي فيليسيتاسيون بور ادم. لو فيلم نقدروا نقولوا هو اول فيلم مطول ديالك، لانك درتي ديجا واحد 2 كور ميتراج قبل. دابا هذا هو اول فيلم ادم اللي انت كون دير ديغيغ لا كاميرا. راس ديالك كنتي ديفون، دابا ديغيغ اي مول الفلوس اللي ديغيغ اونكور، لو برودكتور كي جوست ديغيغ. الوغ انا نشوفوا لا بوند انونس ديال لو فيلم ونعاودوا نرجعوا. قلب على خدمه ما محتاجاش العوين. واش معوله الدوزي اللي عندنا قدام داري؟ لا شويه غنمشي نلقى فين نبات. ماما ديالك عجباتها الكرتكواري؟ لا غنخلي الدوزي عندي يومين ولا 3 ايام على ما ترجع داركم، لا تقلبي على هذاك اللي عاملك. شي داكشي اللي كيسحب. ما بغيت نعرف والو. صابت لك رزيزه. هذا الرزيزه ديال الدار؟ ماما بعتهم كاملين. بتونس بيه. شي عليا هادشي. هي قلتي لي ماما كازيزه على برده، ولكن ما بقاش كتسمع ملي بابا مات. وانت في الصباح سيري بحالك. سمعت بواحد المرة كتاخد الدراري الصغار وكتلقى لي يربيهم. شنو ندير؟ خليه يتولد بلا سميه، ولد الحرام.
حياته غتضيع ولا عطيتوه مني ما نعرف شنو غيكون. مسألة قدر يدرجل له. Alors, السؤال اللي غادي نطرحه انا مباشره لليكرون كيفاش جاتك الفكره ديال هذا الفيلم؟ L'écran, C'est une histoire que j'ai vécue parce que j'ai rencontré une mère célibataire quand j'étais jeune en rentrant de l'université. C'est quelque chose qui me touche très, très profondément et elle est née d'une vraie rencontre que j'ai faite avec une mère célibataire que mes parents avaient accueillie quand je suis rentrée de l'université. J'ai rencontré une jeune mère célibataire il y a 17 ans, une jeune femme qui est venue taper à la porte chez mes parents à Tanger. Puis en devenant mère moi-même, c'est là où j'ai ressenti le besoin d'écrire cette histoire et justement de donner une voix à cette femme et à d'autres femmes comme elle. Et quand je suis devenue mère moi-même, en devenant mère, c'est là où j'ai commencé à écrire. Et donc j'ai commencé à écrire de manière assez instinctive, de manière assez naturelle. Il fallait juste que cette histoire sorte. وخرجت في الألبوم. وخرجت في الألبوم. وشتي 17 ans عاوتاني رقم 7. هاي 17. Encore une fois. Alors هاد l'histoire justement علاش اثرت لك هاد l'histoire؟ عندك بزاف لي زيستوار في حياتك سيغتينمون ولكن هادي elle t'a touché particulièrement. هذه اثرت عليا بزاف باسكو داكشي عشته من الداخل سيتادير واحد ليستواغ عشتها فريمون قريب مع واحد السيده بحال اللي قلت اللي جات عاوتاني ما نعاود داكشي كامل اللي سمعنا مي ان توكا عشت معها ديك لو كوتيديان عشت معها ديك لو روجي ديال ديك لونفون ديال ديك لو فونتر في الاول كي سي ترانسفورمي ان روجي دو لونفون نهار اللي تزاد اي وداكشي اثر فيا سي نورمال c'est-à-dire j'étais assez mûre pour comprendre كنت راجعه من l'université عندي 22-23 ans donc voilà كانت عندي واحد لا فيبر ماتيرنيل كوم ديجا كاينه شويه في الداخل ديالي. لا شوز عندي لا فيبر اوبتيك après c'est chacun sa fibre. Et puis داز الوقت بحال اللي قلت تو تالور داز الوقت وجا النهار اللي حملت انا داكشي اللي شفت من الخارج c'est-à-dire حسيت به في الداخل ديالي حسيت فيه في لاشير ديالي في لو كور ديالي عرفت شنو هي لا فيولونس اللي حسيت بها هذيك المراه حيت انا مشيت معها حتى لو مومون اللي مشات باش تعطي ولدها c'est-à-dire عشت فريمون داكشي دو مانيير تري انتونس وما كنتش كنتصور اكيل بوين كانت اثرت فيا حتى 17 عام من بعد جوستومون ملي حملت انا وفهمت. alors justement ملي كنتي حامله ما كنتيش عارفه واحد الوقيته كنتو كتصوروا ان فيلم ياك وي عقلتي مزيان نبيل وي ما كنتيش عارف وكنتي وابارامون انت شويه صعيب في لي تورناج ديالك وهي مسكينه كانت حامله وانت كنتي صعيب معها. جلست في واحد البالكون في 10 ايتاج درت لا ترانس مع القناوه ساحات اي حاجه في الفيلم اي حاجه اللي ما خصهاش دار ديال المراه حامله وحتى اون سيمين ابري جاتنا الخبار لو جور كنا غنصوروا واحد اللقطه فين خصها تحيد الولد في الفيلم جاتنا في الصباح الخبار من اللي هي حامله وانا مشيت ندويت مع ديك الممثله اللي كانت تمثل هذا الدور في الحمام وقلت لها غدي البال هي حامله قالت لي عرفت قريت سيناريو هي عارفه لا قلت لي قريت سيناريو قلت لها لا حامله ديال بصح لا ديكو شنو قال من بعد دابا انا ستادير فرحانه ستادير عارفه راسي حملت داكشي كامل دونك كاين هذيك لو بونور ان ميم طون عندك واحد لا سين ديك النهار شي حدا غادي تجي وتحيد لك ولدك دونك سيتي تري تري دور ا فيفر وملي قال لها نبيل فريمون تخلعت ما بقاتش كتقدر تقيسني الوغ كو نبيل جوستومون كان باغي يصور داكشي دو مانيير تري رياليست وهي كتعمل لي غير هكذا ابين واش المكريس نبيل كيقول لا وكم زعما خصو يبان داكشي بصح مي كنتي خايف واحد الوقيته منين من بعد اللي عرفتيها كنت خايف et en même temps j'étais très ému parce que il y avait des larmes les yeux de Mariam qui sortaient et c'était des larmes ديال بصح de vraies larmes oui c'était une scène انا غادي نرجع لك على الفيلم ادم وهاد لا سيتوياسيون اللي عشتي وهاد ديال هاد السيده هادي الا كنتي انت بلاصتها واش دوزي لافورتمون ولا لابوندون
لا تسنى دوز لافورتمون حاجه لافورتمون خصو يكونوا عندك ديجا دي مويان بور بوفوار افورتي هذا هو المشكل سي كو بزاف د العيالات ما عندهمش لي مويان دونك اللي عندهم لي مويان كيخرجوا ليكستيريور ليترونجي كيمشيو هنايا في المغرب اون سي توس باسكو كاين شيفر اللي تيقول يمكن كاين 500 افورتمون باغ جور وي ولكن سا سفي دو مانيير كلاندستين دون دي كونديسيون اتروس ان جينيرال واللي عندهم شويه ديال لي مويان اللي غيجبروا شي طبيب اللي غيدخلهم لشي بلاصه او لا ماشي طبيب سي سا لو بروبليم دونك كان انا عندي لو شوا واش نحيدو ولا نخليه انا نخليه واخا ما يكونش عندي راجل نخليه اي جلاسوم ونتقاتل ونخلي ولدي حدايا دايوغ هذا هو الكومبا بيتيتر لو ميساج اللي بغيتو دوزو من لو فيلم باش تبدلوا ان بتي بو لي مونتاليتي ولا كيفاش سي كوا لو ميساج كاينين بزاف مي ان توكا انا اللي ما كرهتش هي جوستومون لي مونتاليتي هما اللي خصهم يتبدلوا خص الناس يخموا يفو سو ميتر دون لا بو ديال هذيك العيالات هذوك شنو كيعيشوا شنو هما المعاناه ديالهم الحقيقيين شنو كيعيشوا ديك الاطفال اون فوا اللي كيتزادوا هما ما طالبين والو ولكن نهار اللي كيتزادوا افيك اون كروا بورتي واحد لو فاردو اللي صعيب بزاف باسكو لا سوسيتي كامله اللي بوين دو دوان دونك هذه واحد الحاجه اللي كنظن مسؤوليتنا كاملين Et c'est ça, بالنسبة لي اللي مهم, parce que ces femmes, en réalité, elles pensent qu'elles n'ont pas le choix. Donc, il y a de l'amour, il y a un amour énorme qui est beau, l'وليداتهم, ولكن comme si la pression sociale ديال المجتمع كتقول لهم لا ضروري خصك تعطي هذا الولد. اللي عجبني في هذه القصه ديال مريم ديال 17 عام هذيك الساميه في الحقائق مريم a pris une photo ديالها avec ولدها. et ملي مشات قالت لها واش بغيتي هذه الصوره؟ هذه السيده قالت لها لا ما بغيتش خلي الصورة عندك. من بعد عامين رجعت عندهم في الدار دقات عليهم وقلت له الله يخليك بغيت هذه الصورة ديال بغيتي الصورة ديال مسكينه حيت في الاول كانت باغا تنسى سادير كانت كيجبر الله غادي تمشي لا لي تورني لا باج وتبدا من جديد ولكن ما تقدرش تنسى واحد الحاجه هكذا كيفاش غتنسى ولدك ما يمكنش سي امبوسيبل شي حاجه ما يمكنش ودايوغ نجي راك وراك اب وانتم عارفين هذا الشيء هذا غادي نرجع لو فيلم الوغ الفكره ملي طاحت اقترحتيها لراجلك اول حاجه شنو قال لك اول حاجه قال لي سي كو حس بيا ستادير حس داكشي اللي انا باغا نعاود عرف علاش انا باغا نعاود هذه القصه هذه دونك قال لي كتب ما تخممش كتب خلي داكشي يخرج من بعد فينانسيرمون لو برودكتور دابا غنساو الراجل غنساو البرودكتور دابا غنساو راجلك فينانسيرمون كثرتي عليه شويه لا ما كثرتيش عليه لا والله ما كثرتش غير ويكلو ما كاينش لي زيكستيريور بزاف جوستومون غنهضروا على هذه القضيه هذه ديال بان لو فيلم ما فيهش ديالوج بزاف كاين بزاف دي مومون كاين دي سيلونس دو سوفل كاين بزاف ديال الحوايج علاش حيت كنت باغا اللي كان كيهمني انا هي الانتيريوريتي ديال لي بيرسوناج ديالي ما كنتش باغا لاكسيون وشنو غيوقع في الخارج وداكشي كامل ديال ليستوار اللي كان كيهمني هي الداخل ديالهم وليفولوسيون ديالهم باسكو هي واحد القصه سي اون رونكونتر بين جوج العيالات وكيفاش غادي غيبدلوا المصير ديال بعضياتهم دونك وحده عازبه وحده مرا ميت ليها راجلها كتربي بنتها صغيره بوحديتها في دارها كتصاوب المسمن وداكشي باش تعيش اللي كان كيهمني هي نهضر على الانتيم دونك فريمون ليكستيريور المجتمع خليته برا مره كاينه واحد لي زيكسكورسيون واحد لو كونتاكت مع ليكستيريور بحال غير باش نفهموا شنو عايشين هما مي ان ميم طون الداخل ديالهم هو اللي فريمون كندوزوا الوقت فيه هضرتي فهاد واحد لا سيكونس هضرتي دابا على بان المراه ميت ليها الراجل ولكن في الفيلم واحد الوقيته كتقولوا بان في لو ديالوج دفنا الراجل سخون شنو بغيتو تقولوا مثلا دفنا الراجل سخون عندك الحق هذه واحد الحاجه مهمه بزاف حيت هذه واحد الحاجه اللي كتقيسني في الداخل ديالي اول كورميتراج ديالي كان كيهضر على الموت والطريقه اللي كنعيشوا الموت في المجتمع ديالنا وبزاف ديال لي زامبوزيسيون سوسيال اللي كنقولوا حنايا كيجيبنا الله هما ماجيين من الدين حق ما عندهم حتى علاقه مع الدين سيتادير هذه القضيه ديال خصك تدفن بالزربه هذه واحد الحاجه كانت شحال هذه مانون سا شونجي قلبتي عليها عرفتيها بيان سور قلبت عليها بيان سور عرفتها وبيان سور عيشتها من غير قلبت عليها وداكشي اللي خلاني نبغي نهضر عليها باسكو اذا واحد الانسان ما قدرش يودع ديك الليتر اللي كيبغي بطريقه اللي هو محتاج يودعو ما يقدرش بو با اكسبتي شي مرات ديك لو ديسي حاجه اخرى جوستومون كتهضر على هذا الشيء في المجتمع ديالنا اون جينيرال العيالات ما كيمشيوش للمقابر نهار ديال الجنازه سادير خصنا نتسناو 3 ايام باش نقدروا نمشيو للجنازه سواء كان باك ماماك بنتك ولدك خاك بو امبورت
خصك تجلس في الدار. واش هادشي كاين في الدين ديالنا؟ ما كاينش في الدين. هادشي كاين في لا كولتور ديالنا. سي تري دور بور اون فام شي واحد يجي بلاصه ويقول لها ما عندكش الحق وبلا ما يقولها، ستادير سي شوز كي اكسبتي. حتى واحد ما كيطرح ديك السؤال هذاك. وانا كنظن هذا واحد لو شو خصو يكون ديالنا، حتى واحد ما خصو ياخذ لا ديسيزيون في بلاصتنا. سيدي متاثر بزاف ديال الفيلم الجاي غيكون على هذا الشيء جو بونس. هاد لو سوجي هذا كيجي في لي فيلم ديالي ديجا. هذا ستادير لا دوزيام فوا اللي كنهضر على هادشي باسكو سي فريمون كيك شوز كي مو توش بوكو. هذا واحد الحق فوندامونتال حتى واحد ما يقدر يتدخل فيه. الا كان عندك اليوم ان بوفوار دو شونجي كيك شوز في المغرب شنو تبدلي؟ بزاف الحاجات بزاف الحاجات. طب من غير راجلك من غير راجلك. اشنو اللي تبدلي؟ نبدل بزاف الحاجات بارابور لو ريغار ديالنا، الطريقه اللي كنشوفوا الاخر، لو جوجمون ديالنا، حيت عندنا واحد لو جوجمون جوستومون اللي كيكون قاصح بزاف شي مرات. وداكشي اللي كنبينو ماشي هو ديما داكشي اللي كنحسوا به. كاينه ديك ليبوكريزي سوسيال اللي كنهضروا عليها باسكو كنخافوا نقولوا داكشي اللي كنحسوا به في الداخل ديالنا. واخا حنايا نقدروا نخمموا حاجه غادي نقولوا حاجه اخرى باش نكونوا كوريكت، باش حتى واحد ما يقدر يقول فوالا هذا فوالا كيش عامل ولا. هذه واحد الحاجه اللي خصنا نغيروها. خصنا نقدروا نقولوا داكشي اللي كنحسوا به فريمون. نبيل، الا كنتي رئيس الحكومه شنو اول حاجه تبدا بها؟ القانون شنو بالنسبه للنساء خصوصا باسكو كاين بزاف ديال الحقوق اللي النساء اليوم ما عندهمش و بالنسبه ليا جا الوقت باش نبدلوا هاد لا سيتواسيون. نتمنى لك التوفيق في المهام الجديد ديالك كرئيس حكومه. شكرا. مره عيطت لك ما جاوبني. واحد القضيه نبيل قالوا لي بانك ملي كتحلم بشي حاجه في الصباح كتفيق هي اللي كدير، صديق ملي كتبدا نهارك بداك اللي حلمتي. شوف بصح هادشي هذا ملي كنفيق صديق بالنهار ملي كتبدا نهارك كدير داكشي اللي حلمتي به. اسكو سي فري؟ ريفي لا نوي. لا سي فري؟ سي با فري باسكو هو ما كيعقلش على الحلم ديالو. ما تيعقلش ما شحال هادي كنت كنعقل على الحلم ديالي، ولكن دابا شي 3 سنين ولا 4 سنين ديما كنقولها لمريم ما كنعقلش. دونك كنوض في الصباح وعرفت ملي عايشت شي حاجه زعما واعره في هذيك الحقيقه، هذيك ماشي حلم، هذاك الحال اللي عشتي ولكن ما كنعقلش عليها وهذه مشكل. وكتعقل على الو وي سي سعد الدين، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كتفرجوا تبارك الله عليكم. صافا الحمد لله، الله يبارك فيكم. اييه شكون بغا يدوز ليا؟ سي مصطفى واخا دوز لي سي مصطفى. واش خلفي كي داير؟ لاباس بخير كلشي مزيان؟ واشنو دابا الشوماج؟ صافي جات. شنو بغيتي دير؟ ادم شنو بغيت تحيد؟ لا غير ما بقاش عندك البوفوار باش تحيد شي حاجه دابا صافي داكور. لا غير ايوا المهم اشوي كلير. ميرسي سلام عليك تبارك الله عليك. بون سي دي شوز بيناتنا. شنو الحاجه اللي مازال ما درتيش وكتحلمي ديري بها مريم في حياتي؟ في السينما. في السينما؟ وي بزاف هذاك ما نعمل. ستادير شتي السؤال عمري ما طرحته على راسي. عرفتي علاش؟ حيت انا عمري ما كنخمم شنو غادي نعمل. فريمون عمري ما كنخمم فكره ديال فيلم. عمري سي فريمون واحد الحاجه اللي كتجي هيداك وصافي. شي حاجه اللي كنكون عايشتها حسيت بها اثرت عليا فوالا وكتخرج. ولكن ملي تزوجتي عرفتي شنو بغيتي ديري ولا ما فكرتيش؟ كيفاش زعما؟ النهار اللي تزوجتي مع نبيل فكرتي ولا ما فكرتيش؟ انا كنقول لك رونوفلي شاك سيتون سا فيدير كو عارفه وماشي اكثر من عارفه. سيتي ان كود فودر في الانترفيو اللي درتي معاه؟ وي كومبليتمون كاريمون. من بعد دزتو لازان لا من بعد دوزت ديك لونجيسترومون كل مره كنتصنت له كل مره. وباقي حتى الان باقي عندي في الدار مخبع في واحد المجره باقي ما مسحته. هو كان حسيتي به نورمال ولا حسيتي به شويه بانيكي ديفون طوا لان حتى هو كان عنده؟ العكس هو كان نورمال. انا اللي كنت شويه انتيميدي حيت انا في الاول ما انتيميدي. في الاول ملي تلاقيت معاه ما عرفتش كنت بحال كنحشم منه شويه. مازال كتحشمي منه باللي لا دابا لا. سيغ تري بيان. ان توكا بون كوراج. سقوا بزاف على مريم نبيل عيوش. كنا راجعين لكم دابا شويه على شاشه تي في. دائما غادي نمشيو نشوفوكم واش فريمون بجوج ماتش لوف بجوج ولا لا. بقاو معنا حنا راجعين. مرحبا بكم معنا دائما من جديد على شاشه تي في في الكود بيتونايت. اليوم معنا مريم توزاني ونبيل عيوش.
ça fait plaisir. مرحبا بكم مرة أخرى. Pourquoi le choix ديال هاد لا شونسون؟ شكون اللي اختار الموسيقى التصويرية ديال الفيلم؟ هي اللي اختارتني. أنا ما اخترتش. كانت عزيزة عليك هاد لا شونسون ديال وردة؟ Alors c'est très bizarre parce que كنت كنعرفها من بعيد ولكن عمري ما كنت فريمون كنتسند لها. ملي بديت الكتابة ديال السيناريو واحد النهار فيقت الصباح وبغيت نسمعها وملي سمعتها وتسننت الكلمات ديالها فريمون فطنت اكل بوين كانوا قرابين الحياه ديال ديك السيده عبله في الفيلم اللي ميت ليها راجلها لي بارول فحايده كيعاودوا القصه ديالها فحايده هي اللي كتباهم دونك يافي كيك شوز دو تري اترونج وصفحت ستادير كنعقل على راسي مزيان كنت حامله 6 موا ولا 7 موا في ديك الوقت كنت كنخرج نخلف وكنعملها وكنتصنت لها بوكل tout le temps كان فريمون كانت في الداخل ديالي عشت بها واحد الطريقه assez incroyable. Bon, en tout cas, bon choix, hein, artistique et musical. لقيتو شكون le père ديال ادم؟ Ouais. ما بغيتش نعرف شكون هو لو بير حيت كاين شي وحدين تفرجوا في فيلم كانوا كيتسناو لو بير يعرفوا شكون لو بير غير فوكاليزي على لو بير سي كي لو بير يقدروا يتسناو شكون هو لو بير باسكو جوستومون انا ما بغيتش نهضر على لو بير علاش ما بغيتش نهضر على لو بير حيت ما كيهمنيش شكون هو هذا لو بير هذا ما كيهمنيش منين ما جا هذا لونفون هذا واش كان خاطبه شي واحد وفي الاخر ما جوجش بها واش شي واحد تلقات معاه وبغاتو واش داكشي ما كيهمنيش باسكو سا في با ديل اون فام ميور او لا موان بون او لا سيتادير ما خصنيش يكون لو جوجمون عليها هي فهمتيني ما خصنيش يقولوا باش الناس يبقاو لا كاميرا تكون براكيت سور هذا القصه ماشي وي نو با كو باسكو اللي ما خصنيش هي الناس يقولوا فوالا سي في فينالمون مسكينه تكرفسوا عليها لا باسكو هذه عندها ظروف ولكن وحده اخرى دون لا ميم سيتواسيون لا هي خايبه باسكو هي اللي بغات ولا هذا ما كيهمنيش اللي كيهمني هو ديك لونفون العلاقه ديالها مع ديك لونفون ولافونير ديال ديك لونفون ولافونير ديالها Donc c'est le présent et le futur اللي كيهموني لو باسي ديالها n'a pas d'importance. Alors الفيلم بيان ايفيدمون تفرجت فيه واحد عام في درب غلف وي دخلت شفت الفيلم ان بو بحال اللي كان طرا في ماتش لاف طرات j'ai une remarque هذا ديال الناس قال لك لا فان كلشي دار لا ريمارك على لا فان قال لك الفيلم زوين ولكن بغينا نعرفوا لا فان ومريم ما دارتش لا فان ما خلاتها لينا هكا كل واحد يفكر كيما ما علاش حيت كيخصني نبقاو مبرسطين جوستومون كيخصني اللي يخرج ما يقولش راني عارف شنو كاين راه سي بلون ولا سي نوار ولا اون فوا اللي كتكون عندنا اون ريبونس ان جينيرال اون تورن لا باج اون اي كوم سا اون اي في كوم سا لي زيتر هومان ان جينيرال انا بغيت ديك ساميه تبقى مديرونجيهم من داخل ديك لونفون يبقى مديرونجيهم لافونير ديالو شنو غيقدر يكون شنو هو المستقبل شنو فريمون يبقاو ديك لي كيسيون يكونوا بريزونت Donc, ma bride, justement. D'accord. Alors, il y a une question technique. Des gens de la technique ici, les chefs du film, ou les comme juge. قال كيفاش درتو المرأة حاملة وكيبان لو فونتر ديالها كيفاش بانت alors هي ما حاملاش. هذاك واحد لو فونتر اللي كان مصاوب الصناعي. C'est-à-dire جاو دي بروفيسيونيل دونك الحمد لله كان عندي ان برودكتور اللي دعم ديك لو فونتر هذاك c'est-à-dire ما دوني لي مويان باش يكون عندي ان فونتر بحال اللي كنت باغا انا باسكو انا كنت باغي ان فونتر اللي يكون تري رياليست حيت لو فيلم جوستومون سي ان فيلم لا en réalité راه تاك لو فونتر رياليست مي je parle du film d'abord لا لو فونتر لو فيلم c'est-à-dire باش يكون ان فري فونتر ماشي خديه مدخله تحت الحوايج انا كنت باغا نصور داكشي من قريب بزاف دونك كان كيخصني فريمون لا بو لا سونساسيون تكون فحال اذا شتي ان فري فونتر à l'image. Et d'ailleurs, je faisais un vrai ventre. D'ailleurs, نسرين كانت شي مرات كتنعس بكرشه باش تحس بديك الكرش هذيك ملي كنساليو التورناج كتقول لك لا اسكو جو بو دورمير افيك مون فونتر باش تحس بديك لو رابور ديك لو ليان مع لو فونتر. Et d'ailleurs, نسرين شفت دي انترفيو ديالها قالت لك سيتي ديفيسيل باش تلعب لو رول لانها ما عمرها ما عاشتش هذيك لا فام اللي اونسانت دونك خاصها تدخل فريمون في البيرسون. اسكو سي ديفيسيل يكون عندك ان برودكتور اللي فاهم حيت كاين دي برودكتور اللي عنده غير الفلوس اما هذا سي ان برودكتور اي اون ميم طون يقدر يصحح لك il va corriger à chaque fois là ماشي حاط لا خصني نشوف لو فيلم. Est-ce que c'est difficile? بالعكس au contraire ça m'a rassuré de savoir que c'était Nabil que Nabil حدايا que Nabil فهمني ديجا انا في الداخل ديالي فهم شنو باغا نوصل فهم القصه ديال هذا الفيلم هذا وعنده ديك لا سنسيبيليتي اللي انا كان c'est-à-dire اللي انا محتاجه لها في لو ريغار ديالو في لي كونساي ديالو في اي حاجه دونك c'est-à-dire انا داكشي اللي عطاني نبيل في هذا الفيلم هذا انورم. Alors justement درتي ان فيلم رازيا مع نبيل
Mais après, directement, c'est derrière la caméra. On a un acteur ou une actrice qui doit un certain kilométrage. من départ. Alors, c'est un choix. Ça fait la réalisation et on oublie l'actrice, Mariam l'actrice. لا pas forcément, c'est-à-dire انا كنت déjà صور des courts-métrages avant, donc déjà كان عندي ديك la réalisation كان déjà كاينه تما في الدم. Après ملي مثلت في الفيلم ديال نبيل c'était pas prévu. déjà حنا كتبنا السيناريو مع بعض ولكن عمرنا ما قلنا فوالا راني غادي نمثل الدور ديال سليمه. حتى سالينا ليكريتور واحد النهار قال لي نبيل مريم ما كرهتكش دوز دي زيسي. دونك انا تفاجأت شويه واخا لا فيريتي سي كو en même temps, c'est-à-dire فرحت اللي نقدر ندوز des essais et voilà donc il a senti que c'était ce qu'il cherchait. انا ما فهمتش. انا j'avais une autre version, c'est que مورا الفيلم ديال رازيا دخلتي بديتي تكدري ليه دي ريمارك. لا كاع تاخذ هاد البلون من هنا هكا لا هادي علاش هاد لاكروديس من هنا وكاع واحد القصه تخاسمتو كاع ديري فيلم ديالك وبدات بحال هكا. نبيل انا ما عرفتش بانك ما كتبغيش تفرج في لي فيلم ديالك القدام. لا لي داز لي داز علاش ما شنو تقول لي بغيت لوتوكريتيك ولا شنو؟ كنشوف كل حاجه كل غلط وكنقول ما سي هذاك الشيء ما كانش خصها دير بحال هكاك دونك لو ما بلاش. دونك سي عندي مشكل مع الخدمه ديالي وبالنسبه ليا اوسي ان كوتي ان بو نوستالجيك. j'ai pas envie de me confronter à quelque chose ديال زمان. D'accord. Bon, c'est une question bien ou bien. Match Love 2, c'est pourquoi ça m'intéresse. قريب. C'est vrai? C'est vrai? Ouais. Alors justement, هذا هو السؤال ديالي. نبيل عيوش قبل من Match Love ونبيل عيوش après Match Love شنو تغير؟ Bah justement, Much Love 2, Maradish et Film, Much Love 2, déjà Kane, c'est l'après Much Loved. Et l'après Much Loved, Ben Sbelia, c'est quelque chose qui m'a rendu plus fort. Atani wahed al-quwa, parce que النفاق اللي كاينه في المجتمع المغربي كنعيشوا بها. Et بالنسبه ليا جا الوقت باش نحبسوا هذاك الشيء وداك الشيء اللي حسيت ابري لا بوليميك ديال ماتش لوف بعد لو سكاندال كامل والناس اللي كيقولوا في نفس الوقت ما خصناش نشوفوا هذا الفيلم داك الشيء ما خصوش يدار اي اون ميم طون كيمشيو للضرب غلف وكيمشيو انترنت باش يشوفوا الفيلم. وصلنا واحد الحدود النفاق وبالنسبه ليا هذا المجتمع المغربي ما غاديش تكبر ما غاديش تزيد قدام الى بقينا في هذه طريقه التفكير. وهاد القضيه ديال ليبوكريزي السوسيال اللي هضرتي عليها تتلاقى مع الناس بحال هكا اللي كيسلم عليك نبيل برافو عليك تبارك الله عليك يا بخي كيدخل هنا بزاف. نفس الواحد اللي كيجي كياخذ صوره معك هو اللي كيكتب في فيسبوك ولكن هذاك الشيء ما كيهمنيش باسكو بحال الا كبرنا وعيشنا بهذا النفاق هذه السكيزوفرينيا فهمتي وبحال الا شي واحد الولد كينعس بالليل كيحط راسو في لوغي ديالو كيفكر وكيخمم وكيحلم ويولي شي حاجه ويولي شي واحد اللي بغى يولي لداخل ديالو والغد في الصباح كيقلب. هاد لا سكيزوفرينيا هي اللي كتخلينا نمرضوا الداخل ديالنا هي اللي خصنا نبعدوا عليها. فوالا اي جو بونس كو هاد الشباب ديال اليوم عارفين هادشي ايزون اون مار ديال هذاك الشيء يبغيو يبدلوا هذا الواقع هذا ديالهم. هذا التبادل كيدوز جوستومون اون كاسون هذا ليبوكريزي. انتم تبارك الله راه كدوروا العالم كامل هادشي كتلقاوه بارتو ولا كاين هنا بزاف؟ الوغ النفاق في المجتمع كاينه في العالم كامل سا سي سور. غير حنا اون نا با كونسيونس دو سا ما عارفينش هذاك الشيء. Voilà, c'est ça le problème. C'est حنا كنعيشوا بشي حاجه et en même temps كنغمضوا علينا كنقولوا لا حنا ماشي منافقين بحال هكاك زعما هادشي اللي كاين الثقافه ديالنا لي تراديسيون ديالنا فهمتي كيف كتقول مريم الدين ديالنا ما خصناش دير هذاك الشيء. هادشي ما عندوش علاقه مع الدين ولا مع الثقافه عندها علاقه مع البنادم مع الانسان فهمتي. اي على ديفيرونس ديال البلاد الاخرين خصنا نبعدوا على هذاك الشيء باسكو c'est une condition aussi de survie. Vraiment, c'est une condition de survie. C'est une condition de santé mentale. Sinon, كتولي معصب وكتولي ما تايقش في الناس كتولي لا كونفيونس ما كتولي فرستري وكتولي كبيح
الوغ كو الداخل ديال المغاربه زوين بيد قلب ديال المغاربه بيد دونك الا خلينا هذا النفاق هذا لا فرستراسيون تدخل في القلب ديالنا غنبدلوا لا دي ان ديالنا فهمتي العصل ديال المغاربه مابقاوش حنا هما حنا وي اكزاكتومون ايه وحنا المشكل ديالنا سكو كنخلطوا كل شيء ستادير بحال اللي قال نبيل كي جبنا الله راه هادشي دخل فيه فورسيمون الدين سي با توجور لو كا سي با فورسيمون لو كا غير حنايا خصنا نقدروا نقولوا بان كل حاجه في بلاصتها ونقدروا نخموا ونقدروا نسالوا راسنا وما نخافوش نهضروا على الحاجات اللي كيديرونجيونا ما نخافوش ما نكونوش متفقين مع الاخر حنايا خصنا ديما ديك نكونوا متفقين ولو ديبا ما عندناش لابيتود ديال لو ديبا اذا ما كناش متفقين خصنا ندابزوا لا نقدروا ما نكونوش متفقين وما كنفكروش بنفس الطريقه ولكن نهضروا في شي حاجه وكنحترموا بعضياتنا نحترموا الراي ديال الاخر داكشي اللي غيخلينا نزيدوا القدام كمجتمع مجموعين الوغ وشتي عماد وي منين جا هذا المشكل ما كنحبوش راسنا على كمغاربه خصنا نحبوا راسنا كنشوفوا ملي كنشوفوا راسنا في المرايا كنقولوا لا حنا ما مزيانينش حنا هذاك الشيء لا بالعكس خصنا نكونوا فخورين فهمتي ما خصش يكون عندنا واحد المشكل مع الصوره ديالنا ديما كنخافوا كنقولوا اش غادي يقولوا البراني الريغار ديال الاخر ريغاردي فرنسا غادي يشوفوا هذا الفيلم واش غايقولوا كاينينش هذاك الشيء واش هما ما كيديروش هذا النوع ديال الافلام انت هما كيديروا هذاك الشيء وحتى هما عندهم نفس المشاكل في المجتمع ديالهم كيبقى ماشي نفس المجتمع بعض المرات كيوليو دي تابو اللي يمكن حنا ما كنقدروش نهضروا عليهم في عائلاتنا بيناتنا شتي هذا الشيء ما خصوش يتسمعوا دي تابو باسكو سي سا دوا با اتر دي تابو فريمون هذاك الشيء اللي كنظن المشكل ماشي واحد الفنان كيجي وكيصاوب واحد الفيلم على واحد الموضوع لا المشكل هو الواقع الا بغيتي تبدل شي حاجه بدل الواقع وسي فري كو هي واحد ليبوكريزي اللي هضرنا عليها سي كو الواحد كيدير الحاجه وشي تيقول لك لا هادشي ما خصوش يدار دونك خصنا نبداو من الجدر كي تنقولوا من لا راسين كومبليتوم Très bien, merci beaucoup. شكرا. كسفك على راسي. Ça fait plaisir. Ça fait plaisir. Alors, واش عندكم مع لي سيتاسيون الامثال لي بروفير شويه ندير لكم واحد لو تيست نشوفوا نرحبوا بالناب اللي معنا مرحبا. Yes. How are you? Yes, let's go for the hell. Oh, cute. Yeah. Moi, quand j'ai entendu parler de cinéma, je suis fan de cinéma. Yeah, okay. Mais en plus, je suis fan de ce couple de brillants cinéastes. Ah, c'est vrai. Ok. Qu'est-ce que tu es en train de faire là? Madame non, c'est Madame قالت لك ما تنساش مطيشه. Ok, c'est vrai. Alors, بلا فوشا قدام هادو اللي كيصفقوا عليك تاونا. Thank you. Models we do. Alors, انت مؤلف ناب هو كيجي لهذا البرنامج كيدير امثال مغربيه شعبيه بطريقه اجنبيه ولكن فيكو كنظن بان مريم ونبيل ما يكونوش كيعرفوا الامثال الشعبيه المغربيه غادي نقلبوا بتات غادي تعطينا شي امثال اش كتقول انت بعدا ما عرفتش انا والله ما اش كنقول هادو بعدا كوبل دو سينما بريون كان بريون صفقوا عليهم مراسم هادو بعدا انا فان دو سينما اوكي كتبت واحد البويزي بغيت نقولها لهم مرحبا واش انا نقدر ما نقدرش ديال تقدر نبيل عيوش ان سينياست دو بور سوش كاينه ولا ما كايناش كاينه صفقوا عليه نبيل عيوش quand il zoome, il fait mouche. كاينه ولا ما كايناش؟ اسمح لي خصني ناخذ لو بارابلوي اونتي باف لا بارابلوي اونتي باف كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه كاين صفقوا لي نبيل عيوش réalisateur producteur qui a la touche كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه درتي بحال شي نقافه في شي عرس مازال ما كملتش زيد تفضل مريم تزالي الفن والنجوم يا والراس والبال هاني كاينه ولا ما كاينه؟ كاينه صفقوا عليك ريس كامبل ها دابا نبداو نبداو اوكي دابا نبداو انا شنو دير لينا اليوم امثال شعبيه ولكن نبدا بالفرنسي اوكي نبداو بالفرنسي الفرنسي ومن بعد غنسافروا لونجلي اوكي شو اللي نديرو اوكي مشي نبداو بالفرنسي تفضل كي اوراد سكاب ما هاو باسكتبول جنيف تاع دابا كيف برافيرا كيف برافيرا اش قال هذا كيف برافيرا كيف برافيرا كيف برافيرا قلتي هذا كيف برافيرا يس Vous que c'est un réalisateur quand il zoome il fait mouche right it's got a minute yes all right on continue هادي اللي قلت انا اوكي كيف برافيرا اوكي اسمع مزيان اوكي ولكن
Quand je suis parti à Barcelone, j'ai commencé à parler en espagnol. Okay. Je peux utiliser l'espagnol. تفضل. Oh, barón español de bailar, de español de toro. Español de toro. Echas mahbara. ¿El qué? Echas mahbara. No comprendo. Habla español. Mi abuela es española. De bailar de toro. No, de Andalucía. De arriba, sí. Marbella. Marbella. No de Marbella. Poco lo problema, ese. Echas mahbara. ¿El qué? Echas mahbara. هي راه بالعربيه ولكن هو تيقراها بالاسبانيه. يلا. اشنهار تسمع اخبار اسمعوا ورا عيش نهار تسمع اخبار عيش نهار تسمع اخبار وي. اوكي شوف لا ديرنيير لا dernière jamais 203 بالونجلي ولا باش jamais 203 Ok. L'anglais jamais 203 يعني dans la vie déontologiquement dans la vie le destin de la vie الدنيا تبغى ما يمزح الدنيا الله. بعطيك جيبس بيبر ما بعطيك كتاس ناسو الدنيا بعطيك جيبس بيبر ما بعطيك كتاس ناسو واش قال هذا الدنيا بعطيك جيبس بيبر ما بعطيك كتاس ناسو واش قال هذا رايت الدنيا. وين اسكابن من باسكتبول انا روجت معاك البرنامج وما فهمتش. خلي حد الناس يقول انا خلي حد الناس يقول اوكي. الدنيا براتك جيب سويبه ما براتك كتاس ناسو الدنيا براتك جيب سويبه ما براتك كتاس ناسو الدنيا بغاتك تجيب شنو؟ يس بغاتك تجيب شي حاجه. نقولوا ولا ما نقولوش عاود قول الدنيا براتك جيب سويبه ما براتك كتاس ناسو ما بغاتك شي حاجه. alright اسكابن من هذا نقولوا كتفات نص ديال المسافه باش نكملوا كمل انت اوكي الدنيا براتك جي بسبيبه ما براتك كتاس ناسو C'est la vie, c'est le destin. Merci beaucoup. Il m'a tout pays. Thank you. Ok. Nabil Ayouch, Mariam Touzani. Yes, merci beaucoup. والناس كتلاقاو معاه كل نهار على شادي اف ام شاب معنا من الوحده حتى الجوج. Merci beaucoup. شكرا. ديفيسيل دي سيكونس ديفيسيل في هذا البرنامج مي سي با غاف سمحوا لنا نفكروا في الحوار ديال الافلام ديالنا. الوغ نبيل البروجي الجاي شنو هو؟ واحد الفيلم على الراب هيب هوب. وهاد القضيه سمعت شحال هادي قالوا لي هنا دون لي كوليس قال لي واحد جو بونس معنا السيد اللي مكلف بلو سون جعفر السلام عليكم قال لي بان كان دايز واحد البلاصه وشاف غروس برودكسيون والناس وبدا كيسول قال لهم شنو؟ قال لي راه سي نبيل كيصور ان فيلم على الهيب هوب والغاب. بديت هذه شي عامين ونص. علاش لقاش في المركز الثقافي نجوم سيدي مومن اللي بدينا انا وماحيه لقيت واحد لا كلاس ديال هيب هوب واحد الاستاذ اللي هو عنده واحد الكاريزما وكيبين الدراري ديال لا كلاس كاين البنات كاين اولاد كيفاش اكسبريميو راسهم مع لو راب مع الكلمه ومع لو كور en même temps parce que كاين رقص في الفيلم. Et c'est beau. هذاك الشيء j'ai trouvé que parce que طبعا بحال هذوك الدراري ماشي ممثلين بروفيسيونيل عايشين هذا الواقع في الحي والصعوبات وكيفاش لقاو واحد الطريقه باش يخرجوا هذاك الشيء اللي بغاو يخرجوا مع لو راب مع لو هيب هوب بان لي شي حاجه فريمون كيما توشي وكنت باغي ندير واحد الفيلم عليهم. Et ça sort quand؟ هذا العام 2020 ولكن مازال شويه ديال الوقت. شويه علينا. سي ان فيلم ولا ان فيلم دوكيومونتير؟ Non, فيلم فيكسيون. قصه فيكسيون. ان توكا نتمنى لك التوفيق. ابخي ادم شنو جاي؟ ابخي ادم علاش لا؟ ابخي ادم لا بديت كنكتب بحق باقي داكشي صغيور. دونك من يلاه الفكره يلاه بدات شويه اكثر ولكن ما استدير في الاول انا ما كنحسش براسي نقدر نهضر على داكشي ان توكا قصه انسانيه بحال لو ستيل ديال ادم فريمون حتى هي دي رونكونتر دي جون اللي قصوني دونك فريمون. اي دايور لو فيلم كاين في لي سال كاملين دي السينما في المغرب اي في لو موند فين كاين لو فيلم نهضروا مع البرودكتور. الوغ تباع في تقريبا 20 ديال البلاد في العالم وغيبدا الخروج ديالو بدا ديجا في البرازيل غادي يبدا في فرنسا لو 5 فيفري دونك السيمانه اللي جايه وفي سويسرا وفي بلجيكا في نفس الوقت ومن بعد غادي يمشي لجابان غادي يمشي لشاينا غادي يمشي للميريكان. دونك اللي زوين انا الفيلم كيسافر وانتم كتسافروا معاه. كنحاولوا كنخسروا ماشي ديما ستادير كتخسروا البلايص اللي خصو تمشيو لهم.
كنختفوا البلايص اللي نمشيو ليهم لحساب لي سولد فين كاينين شابين اي تو جوندر ميتيل الاغيابل لا ستادير سافرنا بزاف مع الفيلم دابا سي فري كو اون اساي كنحاولوا فريمون نمشيو ملي كتكون واحد الحاجه اللي نو تيان كور ولا لي امبورطونت بزاف وعندنا واحد الوليد اللي صغيور كنبغيو بزاف وكيبغينا صفقوا على هاد الوليدات برافو alors ما نسيتكمش ماتش لوف راه ندير لكم نشوف ماتش لوف ديالكم دابا شويه عمرك دوزتي ان كاستينغ عند نبيل غازيه سليمه زعما الناس معرفه ماشي ما دوزوش الكاستينغ والله الا دوزتو والله الا دوزت باسكو تو الور اون فا ريفير لو كاستينغ هنا مع نبيل ولكن شتي نقول لك واحد الحاجه ملي دوزت الكاستينغ معاه هو اللي كان كيمثل الدور ديال الراجل ديالي في الفيلم عقلتي ومثلناه مزيان مع بعضنا اوسي لا راه انتم مجوجين ياك لا حنا مجوجين حيت ما فهمتش الكاستينغ ولكن ستادير دوزت لو رول حيت انا في الفيلم مجوجه مع شي حد ونبيل بيان سور هو اللي اختار ماشي في الفيلم وهادشي كله غادي نديرهم دابا شويه في لا ديرنيير بارتي ديال هاد الحلقه اللي معنا مريم توزاني ونبيل عيوش بقاو معنا حنا راجعين دائما على شادة تي في مرحبا بكم معنا دائما على شادة تي في في كود ميت نايت واليوم نسقوا بزاف على مريم توزاني ونبيل عيوش Alors j'insiste sur le Mariam parce que كتقلقك بزاف اللي تيقول لك مريم كان ما كيعجبنيش اللي عيط لي مريم حيت ما سميتيش مريم سميتي مريم لا ماشي بحال لا مريم ومريم نبيل سي نبيل نبيل زعما يكون شي حاجه نكونوا ماشي نابل ماشي هذا هذيك واضحه اي في ليترونجي كيعيطوا لك مريم سا ديبون او Les États-Unis ou en Angleterre l'Angleterre كيعيطوا لي مريم تعيا ولا اسمح لي جو مابيل مريم alors نمشيو للماتش ديالنا غادي نشوفوا واش كتفاهموا مزيان واش كتعرف نبيل تقرا في الليبسينغ ديال المدام غادي نجيب لك نتحرك لعندك هنا غادي ندير لك ان كاس غندير لك اون ميوزيك تفضل هذيك اون ميوزيك كمسا ما تسمعش وهي غادا تعطيك واحد الكلمات بالدارجه وخاصك تحاول تعاودهم موراها نشوفوا واش غادي اوكي تفضل دير لو كاس غندير لك الميوزيك غادي جو كوكور يلا الو مريم غادي نجاوب بشويه ما غاديش تغوتي بزاف داكور جيب شويه هذا سي البوعويد قوليها لي بشويه قوليها لي يلا واخا يلا شويه يلا شوفي فيه قوليها لي حاول قطبي اش هي الكلمه قلتي قولها بشويه ننقاس هو البوعويد ننقاس ننقاس كازا لا قريب قيس الحق دابا هو مشكله كيفكر ما عرفاش بالله كيفكر باللهجه بالهضره ديال كازا بدو لي هذه هذه مزيان هذه كاينه عندنا يلا زيد بيسارة منطقة ما تسلمت زيد بيسارة بيسر يلا بيسر مي بيسر مي دوغيمي بيسر ماكلة نمشي واحدة أخرى خليه في الماكلة لحم الراس كنقولوا حنا في كازا ديال يلا لحم الراس قولها بجهد شويه بريم الحم كتحبني كتحبك برافو كتبغيني سي بون ميرسي سكم بزاف على نبيل عيوش بون نعطيوك شنو قالت لك في الاول حنا تنقولوا البوعويد في الشمال تنقولوا لينغاس عرفتي شنو هو؟ عرفت شنو هي الثانيه كانت هي بيسارة بيسر شتي المشكل معايا كنسمع داكشي اللي بغيت نسمع ولا خرياك انت فهمتي هذه القضيه دابا في الدار كيسمع داكشي اللي كيبغي يسمع واخا تقول لي شي حاجه ما عجباتوش غيدير راسو كيسمع شي حاجه اخرى الو نبيل رجاوي ولا ودادي؟ رجاوي ديما رجاوي ما دي هنا ما كاين حتى شي رجاوي هنا حتى شي حد ما هضر سيكون كاين شي وداديين هنا سمعت بانك كتوجد شي فيلم على الجمهور دراجه انا سمعت هذاك الشيء لكن
غير فكره لقاش كيعجبني العقل ديال لي سوبورتير ديال رجاء. هذاك الشيء اللي كنسمع ملي كنمشي في لوستاد بالنسبه لي عندهم ما يقولوا ودونك بديت كنفكر في هذاك الشيء ولكن في هذا الساعه ما كاين والو مازال. دونك مازال بيانتو ويتقلقوا عليك الجمهور ديال الوداد تاهما. علاش؟ بالعكس خصك دير هكا وهكا. نو اللي كيهمني جوستومون سي ماشي غير لو كلوب ديال الرجاء اللي كيهمني هو هذا المومنتوم اللي هو كي انتريس اجوردي العالم كامل ماشي غير المغرب هو هذا لو ديربي رجاء مع الوداد. نبيل كتعاون ابارامون كتعاون لي جون تسمع بانك كتعاون بزاف لي جون اسكو سي توجور لو كا ولا مابقاش عندك الوقت؟ Non, c'est toujours le cas parce que ما نقدرش نعيش بشي حاجه اللي ديالي باسكو مثلا السافوار فير في الاخراج ولا في الانتاج ولا في اي حاجه في السينما n'appartient à personne كنلقى راحتي مني جوستومون كنعطي الفرصه لشي واحد باش يقدر يوصل لداك الشيء اللي بغى يوصل وداك الشيء علاش ملي بديت الشركه ديال الانتاج ديالي اليان هذه 20 عام ما بديتش بواحد الفيلم بديت او كونترير دي اتوليي دو فورماسيون بواحد الجائزه اللي سميتها محمد رقاب باسكو لقيت بزاف ديال الشباب انا في المغرب عندهم ما يقولوا عندهم ما يوصلوا ولكن ما لقاوش كيفاش يوصلوا هذاك الشيء. هم اللي يعاونوهم يجرب يديهم ماشي يجرهم باسكو يقدروا يجرهم راسهم غير عطيهم ان كادر فهمتي دون لوكيل غادي اكسبريميو. Très bien, alors parmi les jeunes معنا كابايلا اللي غنرحبوا به دابا. كابايلا سي ان جون رياليزاتور. مرحبا كابايلا. مرحبا. Bonjour. السلام عليكم. Bonsoir. بلاش بدي خويا سي عماد. كومون سافا سي كابايلا؟ السلام عليكم. سافا لاباس ولدي؟ الحمد لله. كان السفر طويل كانت طريق طويله. اليوم كيف ما كتشوفوا ما جيتش بوحدي. جو سوي فيني افيك مون اسيستون رياليزاتور. داكور سي افيك مون اسيستون رياليزاتور خاصكم تعرفوا ان هذا السيد هذا تو لي اسيستون بحال هكا رياليزاتور كيديروا بحال هكا. اكزاكتومون دونك تعرفوا هذا السيد هذا العديد من الافلام انتاجات مغربيه بفضل هذا السيد هذا. داكور مرحبا. بعض المرات كنكون كندير شي افلام كنسلف من عنده باش نخلص الممثلين. داكور دونك انت كدير هو كيدير افونس سور ريسيت هو كملي دونك الانتاجات المغربيه يفضل كيرجع ليه وكتردوا لهم فلوس ملي كتاخذوا افونس سور ريسيت. كنشوفوا لا حساب. والسؤال لي سال السينما تعطيوكم المدخول اللي كيدخل ولا كنديروا بورسونتاج بعض المرات كندير لهم لا بيب سور انستغرام مي سي با غاف. داكور بعض المرات كنمشي لا سال تنكون عيان تنكون كطينا لي بغا ما نقدرش ناكل هو اللي توكلني وايضا كيشوف لي لاجوندا ديالي شنو عندنا في لاجوندا. مسيي كابايلا اسمح لي هادشي هذا شنو عندنا في لاجوندا اليوم؟ لاجوندا عامره بزاف. تفضل شنو عندنا؟ عندنا ان شاء الله غنمشيو للحمام. ماشي 8 الصباح. داكور شنو كاين مورا الحمام هذا رونديفو مهم. شنو كاين؟ الحلاق تحسن شويه كيهتم بالجمال ديالي بالبابيلتي ديالي. داكور شنو كاين موراه؟ اوتوماتيكمون غادي ندوزو للخدمه. شنو عندنا؟ عندنا مونتاج. وي خصنا ندوزو المونتاج ديال اش؟ ديال الماريو اللي شريت البارح. وشنو عندنا من بعد عاوتاني؟ لا هذا ضروري. شنو عندنا؟ عندنا لافون برومي. لافون بروميير؟ ايه ديال من هاد لافون بروميير؟ هذا سي كاين لافون بروميير ولا لافون بروميير؟ لافون بروميير ديال من لافون بروميير ديال شكون؟ انا مخرج. ما عنديش مع مخرجين الجيري مع الالجيري مع دي بعض الحاجات مختلفين دونك شنو بعد نمشيو؟ هنا كتبنا لافون بروميير ديال لو بروميير زعما. ديال لو بروميير نقدر نمشيو حتى ديال لو دوزيام ماشي مشكل. صافي نخليوه لو دوزيام. سي با غاف. المهم الاخوان اللي احتاجيتوني انا راه مساعد. كان فام دو ميناج نقدر نقاشها كنتحرك انا خدام غير هاد انت راه خاصك تطلق مني انت راه كرفستيني شو حالتي شعري كي ولا واش نبقى خدام معكم انا هنايا بلا والو. شي كاستينغ هذا؟ لا ما فهمتش هذا ما فهمتش مالك ولدي شو قال خويا نبيل شوف واش كيديروا لينا حشومه. سي عماد دوينا مع السيد. اختي مريم صافا بخير شويه قلت لها الحمد لله. وي ما كاين والو حنا زعما ما ديروش شي كاستينغ قلت لا ما فهمتش مالك يا ولدي ما كان ما بقيتش باغي تفاهموا بيناتكم. شكرا ميرسي لا سمحوا لينا شو ديزولي شو ديزولي كي ترى هادشي في السينما في الدومين ديال السينما لان كتلقاو دي جون اللي في الاول تيجي بحال اللي شفنا دابا سي سيكونس اللي شفنا في الاول تيدير لك هكا ومن بعد تيتقلب عليك وقدام الناس يشوهك عبر المواقع الالكترونيه. عمرت راه لكم هذا الشيء فبلوس مع نبيل كيطرا ولكن ماشي بزاف صراحه كنفهموا بعضياتنا. دونك كتفاهموا با دو بروبليم. ما كاين دي بروبليم بيان سور عرفتي السينما عائله وفي كل عائله كاين مشاكل.
وهضرنا على هذه القضيه ديال الافونس سور روسيت. انا عرفت بانك ما كتخدمش بهذا الشيء ديال الافونس سور روسيت و نو ولا كتاخذ دي افونس سور روسيت؟ نو مالو ماشي في كل فيلم باسكو كاين شي افلام ديالي ما عطاونيش الدم ولكن اي بالغ سا كديرهم كتلقى لهم الحل. وي بيان سور. حيت انا تلاقيت مع واحد السيد ذاك النهار قال لي قلت ليه هنا بيا شنو يا ودي ما كياخذش بعدنا ما محتاجناش يمشي ما عرفت ملي كيجيب براسو انا ما ندخلش مع ذاك. نو اللي كنظن هو هاد لافونس سور روسيت ديال المركز السينمائي المغربي ما خصهاش تكون لا سول سورس ديال لو فينانسمون ديال شي فيلم. خصها تكون البدايه ديال شي حاجه اللي خصو يتبنى بان دي كوبرودكسيون بان دوطخ سورس دو فينانسمون بور كو لو فيلم يتعطى شي حاجه. حيت الفيلم ديالو كاملين كنهضروا ابارتيغ دي مليون دولار ابارتيغ. ما عمرنا ما سمعنا شي فيلم قل من هذا سميتو وملي غادي تمشي بطبيعه الحال عند سي سي ام غتحط لهم لو بروجي وي وي هذا الفيلم خصو 1.5 مليار نعطوك 200 مليون. Ça dépend. Comment tu fais باش تكمل هذاك الشيء كله؟ كل فيلم كيطلب ان بودجي. الا ديتي واحد الفيلم بحال وات ايفر ولا وانت مثلا اللي كيتصور في امريكان في نيويورك في القاهره وفي المغرب مع دي ستار انترناسيونال ضروري غيخصك واحد البودجي كبير. وكان واحد الاستوديو ديك الساعه باتي اللي فينانس هذا الفيلم. الا درتي مثلا خير الله ولا درتي علي زواد ديك الساعه شكل اخر. مريم الفيلم شحال تقام؟ ها هو المونتاج. انا ما عنديش مع ما بغاش on peut savoir ولا ça reste un budget صراحه ريزونابل اولا باسكو مريم a tourné dans une maison خصوصا 80% ديال الفيلم ديالها. Et puis parce que فيلم الاول دونك سي نورمال ما تقدرش تشد بزاف ديال الامكانيات. اكثر من 300 مليون 300 مليون ديال 3 مليون درهم 3 مليون وي اكثر 3 مليون 5 مليون درهم شي شويه اكثر 550 مليون كنظن حتى لديك 600 مليون. لا كاليتي ديال الفيلم ني با ما عندهاش علاقه مع لو بودجي ديال vraiment heureusement et je suis très très fier انا فخور بزاف من هذا الفيلم. ادم نجح وغادي ينجح اكثر ان شاء الله في المستقبل. et je trouve que Mariam a fait un travail remarquable pour un premier film. فيلم الاول ما خصناش نساو هذاك الشيء لا بالنسبه لاداره التمثيل لا بالنسبه للكتابه لا بالنسبه للاخراج ديالها. vraiment je suis extrêmement fier d'elle. bravo ما تنساوش فيلم ادم كاين في لي سال كاملين في المغرب تقدروا تمشيو تفرجوا في هذا الفيلم هذا ديال مريم توزاني. ميرسي بوكو مريم توزاني اللي كنتي معنا. ميرسي نبيل عيوس صفوا عليهم بزاف. شكرا لكم. ميرسي اي بون كوراج بور لا سويت. ميرسي بوكو. وحنا بهذا المنبر اللي خدام فيه انا تنقول لكم شكرا اللي كنتوا معنا وموعدنا ان شاء الله السبت الجاي في حلقه جديده من كود بي تو نايت. السلام عليكم.